مكان شعبيا انا على طول بخاف ادخل جوه عشان هو مقفول كده مش عارف جوه فيه بس النهارده هنخش جوه نشوف يلا بينا 这里有卖香蕉的，买2个香蕉吃一吃。It's the nice name. His name was 啊，喝点呢，挖一下大的，然后给我挑2个好一点的，熟透的，这样的。哪边？行，咱们这个头有点坏了，来去掉。bismillah。然后里面啊，小孩在扫地呢。这个颇大。直接刹不住了这个。哦，这里面直接震惊到我这个老埃及人啊，从来没有进来过这里面，直接是别有洞天啊！这里面，这个路，之前送天然气的，这个马拉着天然气，一家一家的送。Hello， Habib。这里应该就是这片地区的中心街道啊，你看，还是比较宽，虽然比较挤。راس السنة هناكل حاجة حلوة يلا نشوف هنا موجود ايه ايوه حلويات لسه بيعمل يا معلم ممكن اصور انت بتعمل حلويات ماشي ايوه صيني احسن ناس بتصنع حاجه انت احسن ناس ده اسمه ايه ده اسمه صوابع زينب ده مش مضرب الدباب ايوه صح بيعمل حاجه حلوه كل حاجه لها فايده ايوه الشكل جميل فيها جميل ها هياخد عديرة خلاص كده خلاص وده هنا ايه ده ايه ده ده عسل ولا حاجه تاني ايوه عسل الكوز بتاع حلويات انا هحطها في العسل عادي لحد ما تشرب 这个放在这个糖浆里面泡了差不多20分钟。10 ايه اسمه ده؟ بلح الشام حشام ها؟ بلح الشام بلح الشام رموش راس السنة لازم ناكل حاجة حلوة عشان تبقى طول السنة يبقى حلو. جميل. ما جبته بكام ده؟ حبيبي بجد. احنا سعر ان انت تبعت لنا لا تدفع لنا عشان ندفع. حبيبي ابعت لنا الحاجات دي. ماشي تمام ماشي شكرا. الله سلام. 然后这里有卖烤玉米的，我们来这里吃一个。哎呀，صاحبي. عايز واحد. واحد بلدي. نسخن؟ سخن. ماشي تمام. بس سخنوه. ماشي تمام حبيبي. انت عامل ايه؟ الحمد لله. كام ده؟ 15. والسكر بكام؟ 20. ها؟ كيف ولا خلي السكر على النبي؟ انت شوف كده تمام حبيبي انا باكل سوق انت بتاكل ايه؟ كله دافي تمام دافي كده تمام هو كده سخنه اساسا كده سخنه ماشي سخنه عشان الشتاء ايوه جميل ماشي ايوه زي الفل.今天晚饭解决了啊，但كل يوم ممكن بيبيع كم واحد؟ على حسب الجو ساعة. يعني جو ساعة أكثر، النهارده ممكن النهارده بكم؟ كم واحد؟ كم واحد؟ ممكن أفرض 70 واحد. 70 حبيبي، هتاكل؟ تعمل إيه؟ عايز واحد موز. عايز موز؟ لا؟ موز بلدي مش عايز خلي بالك. ذرة؟ عايز ذرة؟ ذرة صح؟ اسمه ذرة صح؟ ده اسمه ايه؟ خلي بالك على تبدأ من الساعة كام؟ 12 لواحد. نعم. لواحد. 10 الساعة كام؟ بالليل. حدا بالليل؟ هذا بالليل. من هنا؟ في الزبالة. الزبالة هنا. يلا حبيبي سلام.
ايوه حل جميل النهارده. اشوفكم في فيديو جاي. يلا سلام باي.